راح نسألك سؤال وجاوبني غلط. ايوه. وشني هذه الحاجة؟ Baignoire تاع حمام. نعطيك سؤال وجاوبني غلط. شكون هو احسن لاعب في العالم؟ عثمان عريوات. راح نسألك سؤال وجاوبني غلط. شكون هو المدرب تاع المنتخب الوطني؟ عيسى جرموني. نسألك وجاوبني غلط. المكان هذا اللي رانا فيه وشني هو؟ انا في dentiste. راح نسألك وجاوبني غلط. ال couleur هذا اللي راك لابسه شنو هو؟ هذا اصفر قمراوي. راح نسألك سؤال وجاوبني غلط. شكون هو باباك؟ عبد العزيز بوتفليقه. سؤال وجاوبني غلط. ما هي عاصمة تركيا؟ سيدي عيسى. سقسيك وجاوبني غلط. السيارة باش تمشي؟ بدعوة الخير.